بالمناسبة أنا راه كنت رئيس حكومة، راه يمكن أي واحد فيكم يولي رئيس حكومة، راه ماشي ضروري تكون عبقري، ولكن خص يكون عندك le bon sens. هاد le bon sens عييت ما نقلب عليه بالعربية ما لقيتوش. المهم le bon sens، قال لي واحد الأخ: le bon sens السي عبد الله هو le bon sens. السلام. اللي كيفهم يفسر هذاك اللي ما كيفهمش. دابا الاخوان وصلنا لهاد 2024، دازت عامين ونص على هذه الحكومه، تبدلات الاحوال في العالم. واش هذا الوقت هذا هو ديال بنادم يمشي يجلس في الدار ديالو؟ يقول لك انا اولا كاين اللي لاباس عليه، كاين اللي عنده يعني معاش تكميلي كيمكن له يقبض حتى ل 39000 درهم، كاين اللي استاذ، كاين اللي جامعي، كاين اللي مهندس، كاين اللي طبيب، كاين تبارك الله الناس، كاين اللي عنده رزقه مزيان، وكاين اللي استاذ ومعلم وهذا الى اخره، وكاين اللي عنده طاكسي واللي عنده كذا. يقول لك اسيدي انا هذا الرزيق اللي عندي نرجع نعيش به انا ووليداتي الى اخره ونبقى مهني، والدولة ما بغاتناش، حنا خدمنا معها من نيتنا وهي دارت لنا الالاعيب، وبطبيعة الحال دارت لنا الالاعيب. شحال من العوبه دارت لنا، انتم عارفين كل شيء، لا التصويت في يوم واحد، لا القضية ديال اللائحة، شنو هذيك، القاسم المشترك. القاسم المشترك عمر هذاك ما كان في الديمقراطية، ان تاخذ في التصويت الذين لم يصوتوا، هذا غير معقول. غادي يولي كل رئيس دولة الا خديتي بعين الاعتبار هذوك الذين لم يصوتوا تيدوز بجوج و3% و4% و5%، ما يفوتش 10%. فهمتيو كيفاش؟ لانه كنا قبل كنقسموا العدد ديال الاصوات على العدد المصوتين، فهمتي؟ العدد ديال الاصوات اللي وحصلها على العدد ديال المصوتين. مثلا واحد الانسان جاب 10000 على 100000 كنقولوا له عندك 10%، فهمتيني ولا لا؟ ولكن الا كان مليون شحال هذيك 10000 غتولي كتساوي؟ غتولي كتساوي 1%، فهمتيني ولا لا؟ وباش شنو كل شيء هادشي باش العدالة والتنمية ما يجيبش بزاف ديال المقاعد يعني في كل دائرة الى اخره، بحال هذا الكلام الاعوج، فهمتي؟ يعني داروا الالاعيب ديالهم، داروها. واحد القضية ما عمركم تجيو تقولوا لي انا علاش داروا الالاعيب، لان هذاك الشيء بحال بغيت تقول شغالهم هذاك، هما كيديروا شغالهم، حنا خصنا نديروا شغالنا. حتى في 2011 داروا الالاعيب، وحتى في 2015 داروا الالاعيب، في 2016 داروا الالاعيب، ولكن ديك الساعة داك الشيء ما كلاش. فخاص تكون عندك نتايا، هما عندهم الالاعيب، هذيك الالاعيب كيديروا بها داك الخناشي ديال التراب باش يوقفوا في وجه الموجه. انت خصك تجيب تسونامي، جبتي التسونامي مبارك مسعود، ما جبتيش التسونامي سير شد الارض، فهمتي ولا؟ وبكي على راسك، فهمتي ولا؟